السلام عليكم. وصفة النهاردة طاجن تورلي بدبابيس الفراخ. طعمها حلو قوي وسريعة وصحية في نفس الوقت. يلا اعملوا لايك على السريع وكمان سبسكرايب في القناة وكمان تابعوني على انستجرام، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة هحتاج نص كيلو من دبابيس الفراخ. طبعا غسلتها كويس جدا بالخل والليمون والملح والدقيق. بعد كده في طاسه على النار هشوح دبابيس الفراخ، بس انا عايزاها يعني مش تستوي، انا عايزاها تاخد لون، وهحط عليها رشه فلفل اسود ورشه ملح، وهقلبهم لحد ما ياخدوا اللون اللي انا عايزاه يتشوحوا. وكمان حطيت عليهم نص معلقه من الكاري وهقلبهم كويس. بعد كده هشيلهم من الطاسة وهنزل بقى بصلة مبشورة وجزراية. هشوحهم في نفس الطاسة لحد بس ما يتبلوا. بعد كده هنزل عليها بالخضار اللي عندي، كوسة وقرنين فلفل حامي وطماطمايه. ممكن تنزلي اي صنف خضار تاني تحبيه، فاصوليا، بسلة، اي حاجة. بس كده. وانا حطيت الفراخ في الطاجن وكمان الخضار. هنزل عليهم كوبايتين من الصلصة. حطيت معلقتين صلصة على مية وملح وفلفل، وهحطهم في البرام ده وهدخلهم الفرن وياخدوا وقتهم بقى ويستووا. بس كده. هي دي وصفة النهاردة، سريعة جدا وسهلة وصحية في نفس الوقت. ممكن تعملي معاها رز ابيض بالشعرية. بصوا الفراخ مستوية ازاي، وكمان طلعت طعمها حلو قوي. يا رب تكون عجبتكم الوصفة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب في القناة. باي باي.